الخنفوري المجرم اللي هرب من الحبس وروع المنطقة ديال الغرب. كون الخنفوري عصابة إجرامية اللي تخصصات في المهاجمة ديال الأعراس والاغتصاب والاعتداء على الناس اللي تيكونوا في العرس، وكان كيدير حتى حواجز أمنية وهمية أي البراجات. في البداية ديال التسعينات دخل الخنفوري للحبس من بعد ارتكابه جريمة ديال القتل وتحكم عليه بالإعدام. فالخنفوري بعد ذلك فكر في الهروب من الحبس وما تطلبش منه الأمر وقت طويل. فالخنفوري نجح في الهروب من بعد ما قتل أحد الزملاء ديالو في السجن، واستطاع من خارج أسوار السجن باش يكون عصابة إجرامية اللي مهتمة بالمهاجمة ديال الأعراس وزرع الرعب في نفوس المواطنين في المنطقة ديال الغرب، بحيث صبحات الأعراس أمر محرم على كل الناس اللي باغيين يتزوجوا في المنطقة ديال الغرب. بطبيعة الحال كبر الخنفوري النشاط ديال العصابة الإجرامي ديالو، وصبحات كتعترض السبيل ديال المرة وكتوقف الحافلات ديال النقل.